يمه بتذبحني ولدي سعد، لا تأذينا. انا بذبحها واخر عن طريقي. لا ما بخلص. مريم، احنا اسفين على الاشاعات اللي يقولونها عنك، يقولون انك جنية شريرة وبس تبين تهكرين جوالات الناس. صح شكلك مقرف واسنانك معفنة، بس بالحقيقة انت جنية طيبة ومسالمة. احنا نحبك، تعالي معنا بوديكي الكوفيرة تضبطي شعرك وتروحي المدرسة. يما ولدي. شكرا، حبكم وعطفكم خلاني اتحرر من اللعنة اللي فيني. من جد؟ لا امزح. وقت القتل. يلا يا عيال العشاء جاهز.